إنسان يدعي أنه صاحب عقل ويدعي ذلك لنفسه ويزكي نفسه ولا يريد أن يكسر غروره، ويدعي أنه ادعى إحاطة وعلما وأنه هو كذا وهو كذا وهذا. كل من يكثر عليك من الأنا فدعه، وكل من يقول سلوني أجيبكم عما بدا لكم فدعوه، وترك كل من لا يستعمل الله أعلم في أمور الدنيا أو الله ورسوله أعلم فيما يتعلق بأمور الآخرة وبأمور الدين، لأن النبي صلى الله عليه وسلم علمه الله سبحانه وتعالى فعلمنا الدين عليه الصلاة والسلام. فاعلم أن هذا رجل جاهل. كل من يقول أنا فدعوه، كل من يفتخر بشهادته الدنيوية فدعوه. العلم عمل وليس كثرة حفظ ولا شهادات ولا أنا. هذه النرجسية التي صرنا نسمعها من الناس الآن، من يجلس ويسأله في أي أمور من أمور الدنيا، في أي أمور من أمور الدين، وهو الخريت وهو العبقري وهو الفيلسوف وهو النابغة وهو الوحيد يعني دهره وفريد عصره، ومنه يصدر الناس والنصائح منه يعني تتكفأ. ما هذا الكلام؟ ما هذا الكلام البذيء؟ ما هذا الكلام الساقط؟ ما هذا الكلام الذي لا قيمة له؟ هذا كلام لا قيمة له من الناحية الشرعية. كل من يتكلم في الدين فضلا عن أنه يغوي الناس بأمور دنيوية، كل من يتكلم في الدين فعليه أن يعلم أنه آثم بين يدي ربه تبارك وتعالى، وليعلم أنه مرتكب لكبيرتين اثنتين. واليوم يأتي من يتبجح ويقول لهم إذا جاءكم الصوم وشهر الصيام فلا تشتغلوا بالعبادة ولا بالتراويح ولا بباب الريان ولا بقراءة القرآن ولا بالعبادة، فهذه أمور قديمة من 14 قرن وإحنا كنسمعوها، وماذا أفدنا وماذا استفدنا وماذا قدمنا وماذا كذا. من الذي جاءنا بها؟ لو جاءنا بها ابن سينا قلنا ممكن إياه، لو جاءنا بها أفلاطون قلنا ممكن، هذه ممكن، يعني هذه نظرية ديال البشر. هذا راه شرع الله عز وجل، هذا راه شرع الله عز وجل. الصلاة شرع الله تبارك وتعالى. هؤلاء يسرقون منكم صيامكم ويريدون سرقة صيامكم، نحن نسرق صيامنا بالكذب وبالغيبة وبالنميمة وبالزور وبشهادة الزور إلى غير ذلك من الأمور المنهي عنها في الشريعة الإسلامية. ولكن هناك من يريد منا أن يسرق منا أيضا صيامنا. ما كنتكلمش عن الإعلام المنهي، وحتى الإعلام إذا كان هادف ينبغي أن تكون معه بيننا وبينه قطيعة في شهر الصيام والقيام. هذا شهر القرآن، هذا راه ماشي التفلية، هذا راه ماشي شهر حبة القاطونة وزريعة الكبتان وحبوب الشيا وفوائد ديال الحبوب ديال حبوب القرع ولا البسيليوم ولا نقص الزنك ولا كذا. نقص لي هذه المسائل من الجسم ديالي، الله سبحانه وتعالى غيعوضني إذا صبرت واحتسبت. لكن إذا نقص صيامي وديني كيف أعوض ذلك بين يدي ربي جل وعلا؟ الله سبحانه وتعالى يقول في الحديث الذي في القدسي اللي كيرويه النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. الله سبحانه وتعالى جعل هذه العبادة العظيمة عبادة الصوم وخصها بأجر من عنده سبحانه وتعالى. ويأتي اليوم من يقول هذه أمور سمعناها من أكثر من 14 قرن. العبادة خصك باش تعرف عندها أكثر من 14 قرن العبادة، لأن كل نبي أرسله الله سبحانه وتعالى ما بعثه إلا للعبادة. وخصنا نتعرفوا احنا بعدا علاش خلقنا وعلاش توجنا. راه ما تخلقناش باش نبقاو ما تاكل شيء هادي وكل هادي وبعد من هذه الصحابه كاع ما كانوش يعرفوا هذا الشيء، وما كانوش يعرفوا كاع هاد الامراض، لا مرض النقرس ولا مرض ارتفاع المناعه ولا مقاومه الانسولين ولا الغده الدرقيه ولا الكلاوي ولا الظهر ولا الغضروف ولا الانزلاق كذا. هذا الشيء انا بالنسبه لي انا نقولها لك واحد القضيه، انا هذا علم لا ينفع وجهل لا يضر. انا الجهل الذي يضرني هو اذا لم اعرف كيف اعبد ربي ولماذا اوجدني وخلقني وما هي الرساله التي احمل في هذه الحياه الدنيا. خصنا نعرفوا نزهد الناس بدعوة الأنبياء والمرسلين. لماذا خلقك الله؟ لماذا؟ سؤال: لماذا خلقك الله؟ خلقك الله إذا عرفت حكمتين، إذا كنت على استعداد لمعرفتهما. وما أظن أمثال هؤلاء الذين يتهجمون على الدين أن يوفقوا لمعرفة هذه الحكم، لأنهم لو عرفوها لما نبسوا ببنت شفا. عندهم جرأة على الدين ويغترون مساكين. إلزم حدودك
واكسر غرورك بتواضعك. موسى يقول أنا أعلم أهل الأرض، فيقول الله عز وجل إن عبدا من عبادنا بمجمع البحرين هو أعلم منك. ولم يقل الله أعلم، ولم يقل الله أعلم. وهؤلاء علماء يريدون أن يكونوا علماء، وعلماء المغرب كله، يعني من طنجة حتى القويرة ما عندناش علماء، لا عندنا حقا غير فقهاء سيدي، ما عندناش علماء. وهذه الجامعات المغربيه باش قايمه فينا؟ الجامعات ما عندناش حنا جامعه الاخوين في افران، ما عندناش جامعه العلوم، جامعه العلوم والتقنيات لا في المحمديه ولا في الدار البيضاء ولا في جامعه شعيب الدكالي، ولا جامعات كثيره في السطات، ولا جامعات في مراكش ولا في اكادير. ما عندناش جامعات ديال العلوم، ما عندناش. يعني احنا المغرب صافي، يعني لا في العلوم الكونيه ولا في هذا. يعني راه غرور، هذا راه غرور وانتقاص من العقول المغربيه اللي الحمد لله عقول هاجرات ونفعت غير المملكه المغربيه. راه الانسان اذا جينا نشوفوا غير يعني المدرسه المحمديه للمهندسين اللي موجوده في اكدال في الرباط، شوف عدد الطلبه اللي كيتخرجوا منها، ومعولين معهد الطاقه والمعادن ومعهد البريد، وكم من المدارس العليا خصهم يفهموها بزاف ديال الناس والجاليه المغربيه ايضا تعرفها، وحتى الشعب ديالنا المغربي الاصيل، بان الكثير من الدول، اسمعها مزيان، بان الكثير من الدول في نهاية السنة من كل عام كتمشي للمغرب وكتحاول تنتقي يعني العناصر اللامعة لي زيليمون بريون، تيحاولوا يختاروهم ويعطوهم الفيزا ويعطوهم الإقامة ويستخدموهم معزين مكرمين. العقول المغربية اللي تنقولوا حنا ما عندناش علماء، باش ما نقولوا لا راه علوم راه حكا ما تيقصدش الفقهاء. هذاك الفقه باب واسع، ايوا، وهذا الا خصو يقرا غير باب واحد بعدا، غير باب واحد خصو، غير باب المعاملات شحال خصو بعدا باش يفهم بعدا شنو هو المعاملات، واش حافظ بعدا شي متن يعني من المتون ديال الفقه ولا ما حافظهاش. ناهيك على خلينا بزاف ديال الحوايج ما نتكلموش، نرجعوا احنا فقط لمن يريد ان يسرق على الناس صيامهم. العباده خلقنا الله من اجلها، لم يخلقنا الله عز وجل للاكل والشرب، وانما خلقنا الله سبحانه وتعالى لعبادته. إذا نظرنا إلى ذلك لا من جهة الحكمة، اسمع لي، الكونية القدرية، أو من جهة الحكمة الشرعية. وما خلقت الجن والإنس إلا لي، اللام هنا لام الغاية وليست لام التعليل. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي الغاية من خلقنا هي عبادته وحده لا شريك له. والنبي صلى الله عليه وسلم دعا إلى عبادة توحيد رب العالمين. نعم، والنبي صلى الله عليه وسلم أرسل الصحابة للدعوة إلى توحيد رب العالمين، وما عندهاش غير 14 العام العبادة، غير باش 14 القرن العبادة. سمعت شي يقول الله عز وجل في سورة العنكبوت: ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. 950 سنة، وهو الراجح من كلام المفسرين، 950 سنة لبث نوح أول رسول أرسله الله سبحانه وتعالى إلى البشرية بعدما انحرفت البشرية عن الشرك، نعم، عن التوحيد فوقعت في الشرك. الأصل في البشرية هو الفطرة، هو التوحيد، بنص القرآن الكريم وبنص الأحاديث الصحيحة التي تعي هؤلاء، لأن الأحاديث النبوية لا يستطيعون فهمها، فأرادوا الاختباء وراء القرآن الكريم. والقرآن الكريم هو اللي تيقول لهم اتبعوا السنة، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. كذبوا ورب الكعبة. نصدق ربنا جل وعلا ونكذب هؤلاء، فصدق الله وكذب هؤلاء، صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم وكذب هؤلاء. بينما قارئ القرآن يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. الماهر شكون هو الماهر؟ الماهر وكنعيبوا دابا حنا المخارج والاحكام والقراءات كنعيبوا عليهم. الانسان عدو ما يجهل، في الاخر تيقول لك حنا هاد الناس غنساليو معاهم وغنقضيو عليهم وحنا معاهم حتى نساليو معاهم. راه خص يعرف ورثه الانبياء راه ما تيعياوش، ورثه الانبياء راه ماجورين، وورثه الانبياء تيديروا هذا العمل لله ويريدون بذلك وجه الله. راه لا يريدون ان يقتاتوا من اليوتيوب ولا من الفيسبوك وكذا. ورثة الأنبياء الحمد لله دي راه وظيفتهم هي الدعوة إلى الله. راه أفضل وظيفة على وجه الأرض
وكون كان احسن منها كون عطاها الله للانبياء. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا. راه واحد يقول لك يقضي عليهم وغنساليو معاهم وغنشتيوهم وهاد مالي الحيوات صحاب الطواقي وهاد منقبات الاخوات، راه كلام خاوي. كما قال الشاعر: زعم الفرزدق ان سيقتل مربعا، ابشر بطول سلامه يا مربع. وقال فرعون: ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. هلك فرعون مع سبيله وغيه وطمر في البحر، وبقيت دعوة موسى الحمد لله باقية، وهكذا إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. هذه دعوة الأنبياء والمرسلين، هي الدعوة إلى توحيد رب العالمين. أنتم تحاربون من تريدون محاربة الدين، لن تستطيعوا محاربة الدين، غير كونوا مهنيين. والقرآن تريدون يعني أن تؤولوه وأن تصرفوه عن معانيه الظاهرة والراجحة إلى معاني مرجوحة، لن تستطيعوا، لأن ورثة الأنبياء عندهم نفس طويل، الحمد لله. راه ما كيعياوش هما ولاد الخرجات يعني من هنا ومن اليمن ومن اليسار والغوات والتبلبر، راه التعطيع ما كيفيد والو، الكلام الخاوي ما كيفيد والو. حنا الحمد لله اللهم لك الحمد، حنا نملك أدلة، وهذه الأدلة في صدورنا بفضل الله عز وجل، ونحفظ والحمد لله، هذه نعمة من عند الله عز وجل. أما أنتم ماذا تحتفظ؟ هذا تدخل المختبر يعني عشبة فيها عنصر الزنك، فيها عنصر بوتاسيوم، فيها عنصر كذا، البنان فيه البوتاسيوم. الصحابة ما كانوا كيعرفوا البنان وكانوا عايشين الحمد لله بخير وعلى خير، وكانوا رجال كما قال عبد الله بن عباس، كانوا يتبادخون بالبطيخ، وإن الإيمان في قلوبهم أمثال الجبال. هؤلاء مع كامل الأسف يرون ذنوبهم يعني كذباب قال على أنوفهم فقالوا به هكذا، وقع على أنوفهم فقالوا به هكذا فطار. راه اللي كيستمع لهاد الناس هذا راه مسؤول أمام الله عز وجل، لأن هذا السمع أنت مسؤول عليه. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولو كانوا كيخافوا الله والله ما يكذبوا على الله، والله ما يكذبوا على الشرع. وأنا أقول هنا وأتحمل مسؤوليتي، والله إنهم يكذبون على الشرع، والله الذي لا إله غيره يكذبون على الشرع. حتى هذا الشحرور اللي مفرعين النبي راسهم شحرور حافظ وكذا كذا، الشحرور سمع شتي يقول في الفريضة ديال الصيام، هذا الشحرور اللي كيتغنى به صاحبنا، سمع شتي يقول. الشحرور تيقول: الصيام في هذا الزمان لا ينبغي أن يكون صياما، وعلى المسلمين عوض أن يصوموا أن يفطروا رمضان وأن يخرجوا الفدية حتى نطعم جميع المساكين في المجتمعات. ما نصوموش. وعلاش؟ لأن ديك الطريقة ديال الاستدلال حيد السباق ديال الآية، وجاو قال لك: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فورش مساكين. دابا هادو هما اللي غتسمع ليهم هادو. ومشى فسر القرآن بنظريات المعرفة يعني عند ماركس، يعني هوى وعقل. ويجي دابا هذا يبغي زعما يبانوا عليه، راه ما عندهم ما يبانوا، والله ما عندهم ما يبانوا. حنا اصحاب نفس طويل، غير حنا الميزه اللي عندنا حنا كنفتخروا بها الحمد لله، اللهم لك الحمد. الحمد لله. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: إن الله إذا أنعم على عبد نعمة يحب أن يرى أثرها عليه. الحمد لله هذه ما شريناها، الحمد لله هذه تربية نبوية. ما كنسبوا حد، ما كنشتموا حد. نعم، إلى من كان مبتدعا نقول إنه مبتدع، من كان ضالا نقول إنه ضال، ولكن السب والشتم واللعن وديك النطيح والأساليب يعني التي لا تليق بمقام إنسان مثقف، نعم، بين مزدوجتين، فهذا ليس من أخلاقنا. لأن النبي صلى الله عليه وسلم يكون طعانا ولا فحاشا ولا لعانا ولا بذيئا، لم يكن بذيئا عليه الصلاة والسلام. وأما السخرية مع الأسف لا تليق أيضا بالإنسان المثقف، لأن السخرية من شيم أولئك الذين يسخرون بالصالحين، إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. يسخرون بالمحجبات وبالمنقبات وبالملتزمين وباللحية وبالطاقية وبالتراويح وبالجماعات وكذا وكذا. وإن شاء الله عز وجل سوف يرون في رمضان هذا إن شاء الله جموع أكثر وأكثر وأكثر، لأن هناك خواء روحي ما غتملؤوش لنا الحبة ديال القطونة ولا بذور الكتان ولا مريوت ولا فليو ولا اللويزة ولا المرمية ولا أتي ديال الخولنجان. الخواء الروحي لا يملأه إلا الإيمان بالله عز وجل. احنا كنقراو القرآن مأجورين عليه. من قرأ حرفا من القرآن فله بكل حرف حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. كنت كتقرأ حديث النبي صلى الله عليه وسلم، ملي كتمر على شي حديث كتقول صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10. انت غير كتذكر
وغير كتقرا مأجور. ما الاستهتار بالأذكار ديال النبي صلى الله عليه وسلم، على الإنسان أن يعرف ما هي الأذكار اللي كيستهتر بها بحال هؤلاء الناس. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إياكم أيها الإخوة والسراق العبادات الذين يريدون أن يسرقوا منكم عباداتكم، فالذي لا يريد أن يشتغل بما جاءت به هذه الشريعة فقد سرق من عبادته، وقد رضي بأن يأتي سارق ويعلمهم كيف يسرق من عباداتهم في رمضان، حينما يزهدهم في الصلاة، حينما يزهدهم في القراءة، حينما يزهدهم في العبادة. هؤلاء السراق وينبغي التحذير منهم ولا حرج في ذلك. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. لماذا؟ يعني لا أقول هنا دعوة يعني إلى ترك الصيام، هو صائم، ولكن قد لا يكون حصل على لا يلوي على شيء من الأجر، لأنه أذهب كمال صحة صومه بالكذب وبالغيبة وبالنميمة وبالحلف الكاذب وبرفع الصوت والصخب إلى غير ذلك. فالذي يزعم أنه ناصح وهو كاذب في حقيقة الأمر، لأنه وقع في كبيرتين اثنتين. سمعهم الأولى. الكبيرة الأولى وهي الكذب على الله. الكذب على الله. الله سبحانه وتعالى هو اللي أمرك باش تقرأ القرآن، هو اللي أمرك باش تقرأ القرآن. وهذا تيقول لك سيدي رمضان ماش بقاو 14 قرن حنا كنسمعوا القرآن والصلاة والتراويح وكذا، خليكم من هذا الشيء. هذا الشيء راه 14 قرن ما دار لنا والو. والله تلقى الله سبحانه وتعالى هكذا بهذه العقيدة هكذا، يعني ستندم وستخسر خسرانا مبينا، لأن الله عز وجل سيسألك عن العبادة، وسيسألك عن من دعاك إلى العبادة، ويسألك عن دينك الذي هو دين العبادة، كما قال عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح: إذا وضع الميت في قبره يأتيانه ملكان أسودان فيسألانه: من ربك؟ ما دينك؟ ماذا قلت في الرجل الذي بعث فيكم؟ ما ربك؟ من ربك؟ ما دينك؟ ماذا قلت في الرجل الذي بعث فيكم؟ 3 الأسئلة، 3. الذي يقول غير هذا فهو كاذب، فارتكب الكبيرة الأولى وهي الكذب على الله. والله سبحانه وتعالى يقول: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. شوف مع من تقرنات مع من تذكرات. ابن القيم رحمه الله تيقول لك هذه الآية فيها 4 ديال المحرمات، بدأ بالأيسر وختمها بالأعلى الأعظم. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. تقولون على الله ما لا تعلمون وتتقولون على الله، وتجيو تقولوا باقي كتخرجوا عينكم. والله تيقول لك: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم. هذا القرآن. صدق الله وكذب الكاذبون. عدي بن حاتم الطائي لما دخل على النبي صلى الله عليه وسلم فوجده يقرأ وقول الله عز وجل: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم. قال: يا رسول الله والله اتخذناهم أربابا من دون الله. قال: واش ما كانوش كيحرموا عليكم الحلال وكتحرموه؟ قال له: نعم. قال: واش ما كانوش كيحلوا لكم الحرام وكتحلوه؟ قال له: نعم. إذن يحرمون عليكم الحلال فتحرموه ويحلون لكم الحرام فتحلوه. قال: نعم. قال: فتلك عبادتهم. يجي واحد دابا يقول لك الحرام والحلال هو المختبر. شنو هو الحلال والحرام؟ هو المختبر. الحلال والحرام اسمع مزيان من اختصاص رب العالمين.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله أفحكم الجاهلية يبغون. من هاد الناس هادو مالهم؟ واش الناس وجد الحمد لله عقول الأساتذة والعلماء المغاربة يعني الأسوياء يعني لم يلتفتوا إلى مثل هذه الضجة، والإنسان يعني يستمر ويستمر الاستمرار في هذه الهجمة على الدين وعلى الإسلام. ما كاين فقهاء دوزنا، ما كاين فقهاء، والمغرب كله ما كاين علماء. إذا المغرب خصو يشد الجامعات ديالو، هذا تنقيص بدولة عظيمة اللي هي المملكة المغربية وبأساتذتها وأطورها نساء ورجالا. ما هذا الكلام الساقط والبذيء على احنا خلقنا فقط من أجل بطوننا ومن أجل شهواتنا؟ احنا خلقنا لعبادة الله، ما خلقنا لعبادة البشر. هل سمعتم منا أننا ندعو إلى عبادة بشر أو إلى قبة إلى بناء قبة على عالم من علماء الأمة والإسلام؟ النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن ذلك، أن يبنى على القبر نهى عنه عليه الصلاة والسلام. فنحن لا نعبد إلا الله ولا ندعو إلا لعبادة الله، كما قال ربعي بن عامر إن الله ابتعثنا لإخراج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. هذا هو الدين اللي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. والكبيرة الثانية شنو هي إغواء الناس. إغواء الناس، الإنسان تيغتر وتيبدا يقول كلام، وبعض الناس مساكن ربما لا زالوا يثقون ولا زالوا يحسنوا الظن كيتبعوه في الإغواء ديالهم. هما ما معذورينش أمام الله عز وجل، خصوصا في هذا الزمان. اسمع الحديث الذي أخرجه البخاري في صحيحه من رواية ابن العاص، يقول عليه الصلاة والسلام إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور العلماء، ولكن ينتزع العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالم، وفي رواية حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. إذن هو ضل ويريد أن يضل غيره، ما بغاش يمشي بوحده. هذه المصيبة دي الطامة العظمى ودي الطامة الكبرى. الإنسان يعني يتقحم واحد ميدان ماشي ديالو. احنا نحرص على هداية الناس ونحرص على دعوة الناس، هذا الذي نملكه. أما إذا أبوا فما علينا من سبيل. أقمنا الدليل الحمد لله، هذا الذي علينا. أما يعني أن ندخلهم بالقوة هذا ليس من الدين في شيء. وإن كان النبي صلى الله عليه وسلم يحرص على هداية الناس كما ورد في الحديث الصحيح مثلي ومثلكم كمثل رجل استوقد نارا فجعل الفراش والدواب يقعن فيها فأنا آخذ بحجزكم وأنتم تقحمون فيها. بحال واحد إنسان كان في البادية شعل واحد الفانوس، شعل واحد القنديل، شعل واحد المصباح بالليل، الفراش الجناديب الدواب ديال الارض كتشوف الضو كتجيلو مسكينه تسحب لها واش ضو كتوقع فيه كتحرق. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول وانا اخذ بحجزكم اللي هي معاقد الازر وانتم تتفلتون مني تتقحمون وتتفلتون مني. احنا اللي تنبغيو احنا هو البيان، ونحن لا نملك الا هدايه واحده وهي هدايه البيان والدعوه والدلاله والارشاد. أما الهداية التوفيقية فهذه من الله سبحانه وتعالى. ولكن فقط كلمة أخيرة أقولها وأوجهها. نحن بفضل الله عز وجل لا نتعب من الدعوة إلى الله عز وجل حتى نلقى الله على ذلك ونسأله الثبات على ذلك، ونحن لا نسأم، لأن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هي شعيرة من شعائر هذه الأمة الإسلامية. وهاد الناس هادو كون ما خرجوش ومخرجين عينيهم وكيتكلموا وتسحب لهم بأنهم هم الذين جمعوا العلوم من جميع أطرافها وحازوها ولهم قدم السبق في ذلك، احنا ما غنتكلموش، ولكن سمعنا وشفنا وعلمنا. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول كما في حديث أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه ألا لا يمنعن أحدكم هيبة الناس أن يقول بحق إذا علمه أو سمعه أو رآه. سمعنا رأينا علمنا، الواجب علينا هو نصرة دين الله عز وجل وبيان الحق حتى لا يغتر بعض من ما زال مغرورا بأمثال هؤلاء. وفي الجعبة الكثير ونفسنا طويل حتى نلقى الله جل وعلا.